شكشوكة كالعادة. ليه إيديان قال لي ما يحب الشكشوكة اليوم، هذاك علي عملت موقت قاع. اخيرا شمي كده يا نتالي. بابا ما يسيش تجي مايونيت تاكل معانا. شنو؟ اسمعني، كي تعرس بها نتفاهموا، هذا كان عرسته اصلا. حاب نحكي له على سابقك انت ومرتك في رمضان. مرحبا بها. عما بنتك الزنديقة فاطرة رمضان كامل، ومن وقتاش انت تصوم اصلا على الجاية؟ ادي انا مشني على الجاية، ما انا كلوي على الجاية اساسية، ما يهمنيش اصلا. هي مش تصوم ليدي، هي تصوم لربي، so ما تدخلش. شنو واش بك تغششت اصلا؟ ما تخلينيش نذكرك ليتك تاكل في ال glace في وسط الكوجينة. ادي باش نهبط نهز بك من شعرك تعرف ربي. اهلا حمويا المستقبلي. ايه داين دخلت حد من غير ما تقول لي. اما بابا انت خليتني بالحق تذكرت، اما ما يساش تخلينا راس راس شويه. اما بابا انا خطيبه وانا normalement نفطر معاها. ايه داين تقلب منظرك ولا ما فهمش فطور؟ سامحني مايونيت، كلشي اهم يا خاين. شدة مايونيت افطر بانكيك بدويل فارتي، قصدي بانكيك بنين ليلك. عاش كيفاش اللي هو الواحد يسكت يسكت، امنا توا صاي ما عادش ساكته. انا بنت الدربيكجي يا ولد الكرارتي، يالي بوك يطلع على ظهره البي باش يوصل الكوريطة. اما لا قالوا وقتاش نوليو شرفة، قالوا كي يموت النوري ولد تركيا. فيق على روحك فيق. يا ربي شو عملت؟ مش مصدق كيفاش فسخت خطبتنا بالسهولة هذه. على هي تفسخت اصلا، انا عملتك باش نقصف بوك. block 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 بالسهولة هذه. وقت اللي باش يذوق تطيبي باش يبوس يديا ورجليا juste باش نرجع لولده ادريان. يا لهوي، لينا كاو ما عادش فيا تاكي. ايش عملت مايونيت؟ انت اللي ما بوه، يعني كنت متوقع مني ناكل بالباكينك المسوس وحدي؟ كاو انا اصلا عظمه من عشر نقليها. تو نخلي قضي في الدار ونمشي له، يا ربي سامحني.